السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شعب تونس. والله اليوم حبينا نحكو على الضرابات. كل يوم ضراب، كل يوم ضراب. تشوف النيكو في البينا يا سيدي يا بن سيدي. لحظة شعل السيجارة. جرب شنو حكايتكم؟ شو كل يوم ضراب، السادة قايمين، عساسة، مطارات، شو اسمهم هم هذوكم، شوفرة. طيب وين متعدين؟ وين متعدين؟ بزكمكم هنا زبرم هالبلاد، تزكمكم البلاد فالسة في حالة، وتجوا انتم بتعملوا يزيدونا في الشهرية، يزيدوك في زبور امك قحبة. في وقت ولا الخدمة هذيك تخدموا فيها باش يزيدوكم، هنا زبور امكم القحبة. كان جيتو رجال مبنى حاسيلو. حبيت المساج هذا ينوصل الحكومة. ندور في الجبل ما لقيت ما نعمل، وليت قلت برا نعمل فيديو. هناك تاي حرية. تليفونك طيح الريح. حاسيلو قلت لكم يا حكومة بتاع باجي قائد العصبة، هكا نسميه باجي قائد العصبة. لا سبسي لا تبسي لا زب سبسي، ساعة هو نوع بتاع دخان، مش بتاع، مش لقب مبنى. مش تجو تحلوا في صرامكم على زبوبنا. في وقتها وليت رجال برسمكم، وقتها وليت رجال. جيبوا لي هكا مثال انتم كنتوا فيه رجال. نعزكم هلا كلها ريح بالله. لحظة الريح دنقرت التليفون وانا اصور وحدي. هاي قلت لكم عاد كل يوم ضراب، كل يوم ضراب. خزكمكم بالله. مثلا الاساتذة، انا هاني تلميذ، الاساتذة ايش بزبربكم؟ 1,300,000. وين متعدي؟ وين متعدي؟ قولي وين متعدين؟ شي النقابات نتاع زبي كل يوم هاو طلع شنية وطلع شنية وطلع شنية. خي ماكم جيبوا قرار صحيح بعد تصفي البلاد وبعد برونيكو رواحكم ان شاء الله حتى ب10 ملايين شهرية. تبني احنا نمشوا على تراب مش ترابنا، هذايا ترابنا مش ترابنا، التراب هذا نمشي على ارض مش متاعنا. والله العظيم هكاك فديت ما لقيت ما نعمل، حبيت نسبكم وكهو. ناس زبورمكم، زبورم الحكومة، زبورم الباجي قايد السبسي، زبورم النقابات، زبورم هالدستور اللي عملتوه كالزبي 14 باب 149 فصل لا خريطوا فيه، هذا متاع 3 سنين ولا ترى قداه. زبورم البوليس معاكم.